مشاهدينا متابعينا الكرام، السلام عليكم، مرحبا بكم في برنامج اعتني بشعرك مع سحر. بزاف تاع الناس اللي سولوني على الشامبو، كيسولوني على الشامبو. بالنسبه للشامبو وتجربتي في الشامبو هو هذا، ها هو راني كنحطو حيتاش علاش، وكان انا ما لقيتش فيه نتيجه ما كنت غادي نحطوه، ما كنتش غادي نقول لكم عليه، وما كنتش غادي ننصح دراري وبنات به. انا لقيت نتيجه، وانا اللي تواصلت مع الشركه، وانا اللي قلت لهم، يعني حكيت لهم على الشعر ديالي والاضرار ديالو. الحمد لله جبت المنتوج استعملته ولقيت نتائج مزيانه، شعري كيطول، رجع يكون صحي، كان جاف ما كانش انا شعري هكا دهني وزوين ولامع، ما كانش عندي هكا، كان عندي شعري انا جاف ما نقدرش تنفوت هكا يدي عليه. خاصني ومن ندير لي بلاك كنزيد نحرقو بلي بلاك، كنزيد نحرقو، يعني انا اللي خرجت على شعري. بالنسبه للتجربه ديالي مع هذا الشامبو، واللي بغى يستعملو غادي نخلي لكم هنايا الرقم باش تواصلوا معايا شخصيا، هذا الرقم ديالي الشخصي باش تواصلوا معايا ونقول لكم على المنافع ديالو ونعاود لكم اي حاجه بغيتوها. نرجع لكم للمنتوج. بالنسبه لتجربتي في منتوجات او شامبو إلي ناتور، كانت تجربه رائعه. ضليت شهور وانا كنبحث على الشامبو اللي غادي نستعملوه في شعري. كنت كنستعمل شامبو موجود في السوق، كيف ما كان الوالده ديالي كانت تشري اي شامبو كتلقاه في السوق كتشريه كنجيبوه كنستعملوه، يعني ماشي بالضروري، غير المهم كيكون ضد القشره او الشعر الجاف. حيتاش علاش حنا شعرنا جاف وكتكون عندنا شي مره القشره، هي القشره معروفه ان الشعر فروه الراس من كينشف كدير ديك القشره، ولا الشعر اللي كيكون دهني كيدير القشره. المهم حنا كنا كنشريو الشعر الجاف او الدهني اي منتوج كاين في السوق بدون ذكر طبيعه الحال الاسامي ديال الشامبو. ما نقدرش نذكر حتى شي سميه حيتاش كل شامبو تبارك الله وعنده المميزات ديالو، كل شامبو عنده الخاصيات ديالو، كل شامبو كيليق لواحد النوع من الشعر، يعني حتى الانواع ديال الشامبو اللي متواجده في الاسواق كذلك راها زوينه. انا ما كنقولش شي حاجه يعني اللي ضد، ولكن انا شعري كان خاصو العلاج بهذا المعنى، كان خاصني الشامبوان اللي يعطيني العلاج. بالنسبه للشامبو اللي كيكونوا في الاسواق هادوك فقط الشامبوانات اللي يعني ماشي غادي يعالجوا لك شعرك، وانما كيغسلوا لك شعرك من الوسخ فقط. الا توسخ الا تليس تيغسل لك شعرك، يعني الشعر العادي ماشي الشعر اللي خاصو العلاج. الشعر اللي خاصو العلاج خاصو الشامبوانات اللي خاصها تعالج له الشعر ديالو، يعني مثلا ما كينبتش الشعر ديالك خاصك الشامبوان اللي ينبت لك الشعر. مثلا متضرر خاصك الشامبوان اللي يعالج لك داك التضرر. مثلا الشعر ديالك جاف خاصك الشامبوان اللي يعالج لك داك الجفاف. عندك القشره خاصك الشامبوان اللي يعالج لك القشره. يعني كل واحد فينا خاصو يستعمل واحد الشامبو اللي غادي يجي مع الشعر ديالو، اللي غادي يعالج له الشعر ديالو. الا كان الشعر ديالك عادي وما فيه حتى ماشي مشاكل، ممكن انك تستعملي اي شامبو من طبيعه الحال موجود في السوق، غير شنو هو يكون مثلا يا الا شعرك جاف تشري الشعر الجاف، الا كان شعر اللي ماشي خاصو علاج. الا كان شعرك خاصو العلاج راه ضروري خاصك واحد الشامبو اللي غادي يعالج لك الشعر ديالك. وانا اختاريت هاد الشركه، شركه إلي ناتور، اللي استعملت لي برودوي ديالها. كاي شركه في الاول ما غاديش تثيق، يعني كتقول كاع المنتوجات سيتهم حتى شي حاجه ما عطاتني، ولكن كدير النيه وكتدير الثقه ديالك في البرودوي وكتوكل على الله. الصراحه الحمد لله انا يعني استعملته دابا اسبوع ونصف، واقسم بالله ان شعري طوال زاد. عرفتوا فوقاش انا شعري ما طالش؟ بقالو شهور نهار اللي كوبيتو ما بغاش يزيد يطول نهائيا، ما بغاش. شعري كيولي جاف وكيتخسر، ولكن ما طوالش، ما كيطوالش نهائيا. الشعره ديالي ميت، الفروه ديال الراس ديالي ميته، ما كاينش دوك البصيلات ما محفزينش انهم ينبتوا الشعر، ما كاينش داك الشيء عندي ميت. يعني هذا الشامبو هذا هو اللي خلاني ان نستعيد الشعر ديالي، يستعيد الحيويه ديالو ويعاود يبدي يحيا من جديد
باش يبدي ينبت دوك البصيلات ديالو وينبت الشعر. والحمد لله يعني صراحه الله لقيت نتيجه، وباقيه غادي نخدم به، وباقيه غادي نستمر على هذا المنتوج حتى ان شاء الله نحصل على جميع النتائج اللي انا بغيتها. ومازال ان شاء الله خاصني نطور شعري حتى يوصل لي بزاف طويل هنا ان شاء الله، علاش لا. كذلك العامل النفسي، يعني ما بقيتش كنتعصب بزاف، غير الا عصبني بنادم راني كنتعصب بيان سور، ولكن وليت كنحاول على اعصابي، حيت الاعصاب هما السبب الرئيسي اللي كيخليو الشعر حتى هو يرجع حالته، يرجع كارثه ما كيكبرش، يعني حتى هو كيتضرر. الاعصاب كتخلي الشعر تتضرر بنسبه كبيره. كذلك سوء التغذيه، انا كلشي كناكل بزاف، ما كننظمش وقت الماكله، يعني سوء التغذيه. كذلك الرياضه، انا ما كنديرش الرياضه نهائيا. شرب الماء، ما كنشربش الماء ابدا، الا ما عطشتش ما نشربش، نقدر نقعد شحال من نهار ما نشربش الماء. ولقيت باللي هادو كلهم هما الاساس ان شعرك يطول ويرجع مزيان، بلس المشطه او المشط الصحي اللي ما كانش عندي، حتى نصحتني به شركه إلي ناتور باش نستعمله. ما كانتش عندي المشطه الصحيه، كنت كنمشط مشطه ديال درهم اللي هي معروفه ديال الميكا، حياتي كامله وانا نمشط بهذيك المشطه، والناس كلهم كيمشطوا بديك المشطه. ومين كنمشيو للحمام كنبقاو نبركوه بالماء والشامبوان ومشط. ولقيت باللي هذا هو الغلط الكبير اللي كنرتكبوه كاملين. اكيد ان شاء الله في الحلقات اخرى غادي نهضروا على كل حاجه بالتفاصيل ديالها. فهذه هي التجربه ديالي مع شركه إلي ناتور. يعني صراحه شركه زوينه، لقيت انا النتائج وكنصح بها عن اقتناع وعن قناعه وعن كل شيء بالناس، انه اللي بغات تطور شعرها، اللي بغات شعر صحي، تستعمل هذا المنتوج ديال شركه إلي ناتور. في نفس الوقت غادي يتعالج لها الشعر. هذا هو اللي احنا كنا كنقلبوا عليه، العلاج الشعر، حيت الشعرنا مريض بهذا المعنى. دابا واحد المرض خصنا نعالجوه، باش نعالجوه خصنا شي حاجه اللي تعالجو، ماشي شي حاجه اللي تجفو ولا اللي تزيد تخسرو، خاصنا شي حاجه اللي تعالجو. دونك انا لقيت العلاج إلي ناتور، هي لقيتها العلاج للشعري، وماشي غير انا، شهادات كبيره من الناس في المغرب كامل استعملوه، بزاف تاع النساء داروا فيديوهات صيفطوهم الشركه. صراحه يعني الناس لقات نتائج. السيده تتقول لهم انا شعري كان ما يطوالش، حتى تبارك الله استعملت وزاد شعري، عبرته وزاد، حتى انا درت نفس الشيء، شعري تصورته كاع وعبرته، ودابا عاوتاني من استعملت هذه سيمانه ونص عبرته لقيته زاد، وفرحت بزاف. يعني صراحه فرحت، ولقيت بلي خصني نزيد نكمل نستعمل هذا العلاج هذا ديال شامبو إلي ناتور باش نزيد نلقى الحلول، او زيد نلقى داكشي اللي بغيت انا، يعني الكثافه ديالو، الطول ديالو. رغم ان عندي انا الشعر خفيف ولكن ماشي مشكل. دابا نبقى نستعمل زيت الثوم باش يقوى. زيت الثوم ان شاء الله غادي ندير لكم حلقه خاصه عليها باش يقوى ليا الشعر مع هذا المنتوج هذا او هذا الشامبو هذا ان شاء الله، ونحصل على النتيجه اللي راني كنستناها بفارغ الصبر. الحمد لله هذا الاسبوع بعدا فرحت ونفسيتي رجعت شويه مزيانه، ولكن اللي خلاني يعني نتأزم شويه هما التعليقات فقط ديال الناس اللي كيصيفطوا لك واحد التعليقات وهما ما عارفينش علاش. كيصيفطوا لك تعليقات وهما ما عارفينش علاش انت داير ديك الحاجه. لاخر مره غادي نقول لكم، حليت هذا البرنامج الجديد اعتني بشعرك مع سحر، حيت بغيت نعالج شعري بالدرجه الاولى، بغيت حلول شعري بالدرجه الاولى، بغيت انا واحد الشعر طويل بالدرجه الاولى، بغيت انا يكون عندي واحد الشعر بحال اي بنت. يعني بغيت البلايص هنا الفراغات ما يكونوش عندي فراغات، يكونوا عندي شعر. بغيت حتى انا داك الطول اللي كتحلم به اي بنت، شعر طويل وزوين حتى انا، علاش لا. لذلك غادي نتبع هاد النصائح كلها اللي قالوهم لي اختصاصيين في الشعر واختصاصيين في التجميل تاع الشعر
والشركه ديال إلي ناتور، معلومات كلها اللي قالوهم لي غادي اكيد نتبعها وغادي ندير بها حتى نحصل على النتائج اللي انا راني باغيتها ان شاء الله وغادي نوصل لها. وبالنسبه للتعليقات ديالكم ما غاديش نبقى كنرد عليها الا كانت سلبيه، حيت علاش هنا الانسان بغا غير يحطمك وانا مازال ما تزالش اللي غادي يحطمني، حيت الحلم ديالي انا شاده فيه بيديا وبسنيه وبرجليا وبكل شيء، وغادي نوصلو ان شاء الله للملايين تاع المتابعين بطبيعه الحال بالدعم ديال الناس اللي كتتابعني واللي كتشجعني، غير هما كافيني. كنتمنى ان المعلومات والحلقه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، الروبورتاج كذلك اللي انا درتو لكم ينال الاعجاب ديالكم، حيت عطيتكم فيه معلومات جد مهمه على العنايه بالشعر. وكنتمنى ان اي واحد عنده شي مشكله بطبيعه الحال انا ديما هنا غادي نستقبل المشكله ديالو، كما قلت لكم ندير لها دراسات مع خبراء ديال الشعر ونعطيوكم الحلول. وان شاء الله علاش لا اي بنت كتحلم يكون عندها شعر زوين، يولي عندها شعر زوين، تعال الشعر ديالها ويرجع عندها الشعر زوين. اكيد طبعا كاين حلول اخرى، راه الا بغيتي الشعر طويل كاين الزياده ديال الشعر وكاين عمليه زرع الشعر. بزاف تاع الناس اللي مشاو داروا عمليات زرع الشعر في نهار الشعر قداش، ولا هذوك اللي كيمشيو يزيدوا في عند صالونات نتاع بحال صالون زين اللي حنا كنتعاملوا معاه، هما راه تيزيدوا الشعر يعني في دقيقه. ولكن انا كرهت هذوك يعني الحاجه الصناعيه، بغيت شي حاجه ديالي، بغيت شعري انا. وما نقدرش نقول لكم يعني مستقبلا انا كنفكر في الحجاب كاع، يعني ما عرفتش، ربما مستقبلا ما غاديش تبقاو تشوفوا شعري كاع نهائيا، حيت انا ناويه عندي فقط فكره مازال كان ان شاء الله يهدي الجميع. ولكن سواء درت الحجاب سواء ما درتوش غادي نعالج شعري وغادي نطول شعري وغادي نحصل على النتائج اللي انا بغيتها باذن الله، وما غاديش نتعصب، وغادي ندير كاع النصائح اللي غادي يقولوا لي عليها الخبراء باش ان شاء الله نوصل للنتيجه اللي انا بغيتها. دابا غادي نخليكم، ما تنساوش انكم تابوناو معايا في لاشين يوتيوب، ما تنساوش انكم تحطوا لايك تعليق، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، بارطاجيو الحلقات مع جميع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا حتى هما من الحلقات ديالي. وان شاء الله في الحلقات الاخرى كاين الخير بزاف، وكاين مواضيع زوينه، وكاين ماسكات، كاين زيوت اللي غادي نعطيها لكم باش تديروها لجميع انواع الشعر ديالكم كيف ما كان، سواء مختلط عادي جاف ولا مهم ودهني، كيف ما بغى يكون ان شاء الله غادي نحاول نعطيكم الحلول. دابا غادي نخليكم والقاكم في حلقه اخرى، مع السلامه.